ليه ابنك ما عم يسمع الكلمة؟ بتناديه ما بيرد، بتعيد الجملة ما بيتحرك، بتفكروا عناد، بس الحقيقة دماغه بيتشتت قبل ما توصل تعليمي إله. ADHD بيعطل التنفيذ اللحظي للمهام، مش لأنه هو ما بده، لأنه هو ما قادر إنه يتواصل مباشرة معك. جرب اليوم جملة من 3 كلمات فقط. 2، نظرة عين. 3، لمسة خفيفة. 4، صورة بتشرح المطلوب. جرب تحكي بلغة دماغه. والأهم، اشتغل على مهارة واحدة كل يوم وبهداوة. معك دكتور هدى شعبان، استشارية تربوية و master coach بال ADHD، واليوم في عنا برنامج تدريبي لتعزيز التواصل مع ابنك أو ابنك. سجل هلأ وخلي التعب يصير فهم، وعلق بكلمة دورة ونحن بنتواصل معك.